قاعدة في قعدة بنات وبدأنا نتكلم عن كل واحدة بتحب ايه ستايل معين، وبدأنا نتكلم هو ليه كل بلد ليها الستايل الخاص بيها زي فرنسا وإيطاليا. قررت اخدكم في رحلة في ستايلات البلاد دي. مين فينا ما بيحبش شياكة وفخامة الستايل الإيطالي؟ تعالوا نلقي نظرة على الستايل الإيطالي. الستايل الإيطالي تعرفوا من أول ما بتشوفوا. تعالوا أقول لكم ازاي الإيطاليين مشهورين بكده. إيطاليا مش بس معروفة إنها عاصمة الموضة، لا دي كمان طلع منها أكبر دار للأزياء العالمية زي فيرزاتشي وجوتشي وبرادا. التصميم الإيطالي مش مجرد لبس، لا ده تاريخ وحضارة من أكتر من 1000 سنة. الحرفيين ورثوا من أجدادهم مهنة تصميم الأزياء، وده مش بس خلى إن الجودة عالية، لا دي كمان استثنائية. كل قطعة بتتصمم بدقة عالية جدا، والاهتمام بالتفاصيل خلى الأزياء الإيطالية في حتة تانية. وده مش بيتوقف على البراندات العالية بس، لا ده حتى في أصغر المصانع بيركزوا في التفاصيل. كمان في إيطاليا بيستخدموا أجود أنواع الخامات زي الجلد في الجزم والشنط والكتان والصوف في الملابس. أهم حاجة في الأزياء الإيطالية إنك لما بتيجي تلبسها مش بتحس بس إن أنت شيك، لا ده بتحس بالفخامة والرقي، لأن دي ستايلاتهم من سنين. علشان كده الأزياء الإيطالية مش مجرد موضة. إيطاليا قدرت تحافظ على مكانتها في عالم الموضة لأنها مش بس بتركز على الشكل الخارجي لللبس، لا دي بتركز على الإحساس الداخلي اللي بينقله اللبس. وده اللي خلى الناس في كل الأماكن بقت بتحب الأزياء الإيطالية وبقت الأفضل في عالم الموضة. استنونا الأسبوع الجاي بموضة جديدة وثقافة جديدة هنعرفها سوا.